صباح الخير حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونون بألف خير. أدري غايبة عنكم يومين، بس دا أجهز للسفر، فدا أطلع أشتري هدايا وأخذ أغراض وأجهز نفسي، يعني كومة كومة أشياء عندي. مشتاقة لكم كلش هواية، وأكو فد موضوع حابة أني أحكي بيه وياكم. صار هذا الموضوع قبل يومين، اكتشفت انه اكو اشخاص دا يحجون باسمي بالشغل، اللي يقول اني مدير اعمالها، واللي يقول زهراء موقع عقد حصري وياي، واللي يقول اني مسؤول عن شغلها، شركة بالمنصور، شركة بالكرادة وما اعرف وين. يعني الوضع كلش مخربط، فاقتضى التوضيح. اني ادارة اعمالي هي شركة SHI Media، اللي هي شيماء، او مثل ما انتم تعرفوها نوسة. اني احب ادلعها نوسة. فهذه الشركة هي موجودة بدبي، رقمهم موجود عندي بال bio، بس يعني انا راح ارجع احط لكم اياه مرة ثانية. هذا هو الرقم الوحيد اللي تتواصلون وياه على الشغل. حبايبي، هذا هو الرقم المسؤول عن شغلي. نوسة هي الانسان الوحيد اللي تقدرون تتواصلون وياه على الشغل. انا ما موقع ويا اي احد ثاني غيرها، تمام؟ فهذا الرقم بواتساب، بس دزوا لها رساله، حتى ماكو داعي انه تتصلون وتتعبون نفسكم. دزوا لها رساله، كتبوا لها التفاصيل اللي عندكم، شنو اللي تريدوه، شنو اللي ما تريدوه. والبنوته كلش لطيفة وراح تحبون التعامل وياها جدا. فاقتضى التوضيح يا حبايبي. اي احد يقول لكم فلان وعلان وهاي الشركة وهاي، ماكو هيك حكي. هذا هو الرقم الوحيد اللي تتواصلون عليه.